لو كان ما يكونش الرجل المناسب في المكان المناسب، راهو راح يولي un déséquilibre total في الحياه. وهذا هو الشيء احنا اللي رانا عايشينه حاليا، باش راهي الامور هكذا مكهربه. اللي normalement حفاف او طبيب، وكاين اللي normalement طبيب بصح راهو حفاف، كاين اللي normalement يجيري شركة بصح ممكن راهو نقاي، يعني نقاي كيما نقولوا احنا بالدرجة تاعنا زبال. علاه في المجتمع تقعد مع ناس بساطة، مو بالك ما يملكوش يعني ماديات كبيره، ما عندوش فيلا ولا piscine وطوموبيل، يعني انسان بسيط، بالك عنده F2، عايش مع وليداته وزوجته، بصح كي تقعد معاه في طابله عنده la carrière وعنده المعلومات تاع رئيس دوله، بالك يعني تصيبوا عملاق عبقري، تقول سبحان الله. انا نحب نكون في بلاصة اللي نعرف بلي راني نعطي فيها بصدق، مانيش محتاج نبدل، خاطر الا بدلت راح تتكهرب لي الجو وتتلوث لي حياتي، وممكن بالك نولي ماشي راضي على روحي، ومانيش حاب نعيش كيما نقولوا حنايا، مانيش حاب نعيش نكمل ياماتي طايح على روحي بالكف. يا خويا ماذا بيا نكمل كيما راني، راني مليح الحمد لله، يعني مانيش نطلب المزيد، انه ان شاء الله يرضى عليا ربي. هذه oui انسان يعني perfectionner، بالك ي perfectionner العلاقة تاعو مع الله، يعني لما ي perfectionner باش يروح les profondes. انا نحكي لك هكذا كمسلم، هذيك la perfection اللي تحلالي اللي نرتاح فيها هي كيفاش نسيي نوصل باش بالك يرضى عليا ربي. انا هذه هي الحاجة اللي تهمني، لانه هذاك هو الفوز العظيم. التسفاق اللي راهو عليا في الارض ولا المحبة اللي راهي فيها فوق الارض، يعني مرحبا بها، لكن مخليتني كيف كيف كيما نقولوا. الا قالوا لي تبارك الله فيك، يعني نقول لهم تبارك الله فيكم، ولا ما قالوليش تبارك الله فيك نقول معليش ماشي تبارك الله فيا. يعني نحب نقعد انسان عادي، كي بحال واحد اللي يشكرك ولا اللي يسبك نفس الاحساس.